اليوم قال لك باللي كاين عاصفة خطيرة ونهاية العالم وغادي تتقلب وغادي تتخلط خويا العزيز. وبالمناسبة انني يعني في شحال ما درتش فيديو، اليوم غادي نديرو réaction على العاصفة. نضربوا طلة في الفيسبوك، منصة تاع فيسبوك، شبي نقول لك، منصة معمرة بالشكيل والخرافات، وكان نضربوا طلة فيها ونشوفوا الشعب شرا يهدر على هاد العاصفة، و est-ce que كاينة منها ولا غير خرطي. وافضل حاجة صارت خوتي اللي هي ما كاش قراية، على بالي كاع راكم. اول حاجة خوتي نديروا اول منشور معانا اليوم، قال لك الحماية المدنية تاع سيدي بالعباس، تدخل الوحدة الرئيسية منذ قليل بحي بن حموده من اجل التعرف عن سقوط خيط كهربائي ويا جدا وابعاده كي لا يتشكل خطر على المواطنين. با با با، ليك ليك ليك، ويا شجرة complet طاح، شجرة complet عليك، هذه ثاني طارت كاع يا جد. 120 كيلومتر. قال لك شو les commentaires؟ الرياح في انتظارنا، نحن في انتظار الرياح. هذا يدير الضحك، هذا نسيت، دائما تلقى واحد يدير الضحك. قال لك هاد السيد ربط لوطوتها يا جد، impossible، باينة بلي الذكاء الاصطناعي، بصح لا كاينه منها اباك. قال لك هذا كاع قال لهم رقدوا، ربطها، تقول لها ربط كلب مشي لوطو يا جد. هذه نطلعها نديرها في الفيديو في هذا كاع قال لهم رقدوا. ليك ليك، لا لا، دي كاع وحدها، دي باينة ذكاء اصطناعي بصح اسطورية. قال لك كاينه من هذه، زعما ربطها غاية على بالك باه ما تهربش، ودايرها تحت ال poteau، زعما كون ما تهربش تاع عليها poteau. قال لك هذه اغرب صوره قادر تشوفها اليوم، poteau مايل مايل طاح normalement كاع، بصح كراسة شنو يديروا؟ انا هذه مخي، كراسة تحتها شنو يديروا؟ مجا ايا طاحت كاع هادي. على بالك سيدي بالعباس يا جدك تخلطت، على بالك في بالعباس. قال لك هذا، قال لك العالمة اليوم الشجر قاعد يطيحوا، كان خضرا باذن الله يعني والو، هذاك الشجر قاعد يغرسوهم غادي يطيحوا دروك. هبوب رياح قوية بتلمسان، راك تشوف راك تشوف ولا ماك تشوف؟ وهرن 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 يا جدك، يا دروكا كاين الريح، راني نشوف فيه دروك. سقوط شجرة الآن في مدبر طريق قهوة غريسي، والشجرة الثانية فوق محطة البنزين بوكعبر، يرجى تجنب الوقوف أمام الشجرة أو تحت الأسقف. والله لا الشجر هبلوا اليوم العظيم يا جدك، الشجر كاع هبلوا. إلك هذا إلك وارن هذه يا جد، لوطور بيطير، خيل طير. ديال هنايا. تنبيهات عدم الاقتراب من السواحل باب الواد. خويا العزيز ليك ما حبيتش نقرب parce que ليك الحجر، الموجات يخرجوا لي rochers كامل يا ويا كارثة على بالك، والله لا كارثة. الرياح تقتلع الأشجار بمدينة طنجة المغرب. ايه المروك هادو، لا لا، بصح ال page تاع الجزائر. والله لا الشجر اللي غرسوهم هبلوا جماعة، بقى شا صار يا جدي، شو هذا بي، اقسم بالله عباك اللي خلعوني، كي تصرى ازمة كيما هكا ولا مشكل كيما هكا، الناس يخرجوا يبداو يديروا تصاوير بالذكاء الاصطناعي، علاه؟ غير باه يبارطاجوا التصويره تاعهم ويشيعوا، تشيع زعما بيتشيع بالرياح والعاصفه. هيا يخدم تصويره بالذكاء الاصطناعي، زعما الريح هكا والناس شاك دير شاك. اولا مثال حي جماعة، مثال حي، شراني نهدر، هيا لك تصاوير كي دايرين. هو هذه نطلعها خويا العزيز، بالك accident هنا accident هنا، الناس راهي تطير تحسب دبان مشي عباد، خلطت يا جد. قال لك la fac غدوه يا جدك، هذا والله مرضى. قال لك اعصار هاري، هادي الحياة هادو كاع مهابل، اقسم بالله اعصار هاري، مرضى مرضى يديروك تصاور كيما هاك. مسلسلات رمضانية، غير شكيل غير شكيل خويا العزيز، وكاع شغل نفس style، باين بلي ذكاء اصطناعي كاع كاع، بالك نفس style شكيل. هذا شكون؟ نهار كي باغي تكون صاحب اسمع مليح، لازم تكون عندك شخصية باينة، هدف واضح. غادي دي حكايتك ديرها في جيبك، والله لا كارثة على بالك. ليك ليك. قال لك غدوه كاين اعصار 120 kilomètres par heure. المهم الحاضر علم الغايب، هذيك اللي دوز 40 كيلو 38 كيلو غير باش خرجي غدوه، خاطش الا داك الريح نولوا في فك وربط نحصلوا فيه، ولا تحتمت عليك تحتمت عليك تاع الله غالب، ديري حاجة في ال sac وخرجي. ايوا je t'aime la vie. جرتها بالعباس قطع هو قيله. فيكون اليوم رانا هنا غدوه رانا لهيه، ما الواحد يوجد روحه لكلش. هادر على الشر، هادر على الشر. غير الخير ان شاء الله يا ربي، هذه هي. هادر على ربي الشر. كبرنا في طاعته، اللهم انا نسالك حسن الخاتمة، ربي يحفظكم. امين. وان شاء الله ما يكون غير الخير. خضرة باذن ليلة الله سعيدة خضرة باذن الله. يا جماعة وصلنا الى نهاية الفيديو، فيديو كان خفيف ظريف باه نجيب les vues ونركب الموجه، نقولها لك من التالي صاحبي، هذه من التالي من التالي. اوه نتلاقوا في la chaîne الزوجة باذن الله ولا la chaîne الاولى، وهذه هي. هذه j'aime على الاخر، دير j'aime دير. استاذ. L'équipe جديد Canon 16 Africa City راه disponible في la chaîne TCE max de partage. داي.